تقول الحكاية: إن في سوق قديم كان يعيش سالم، شاب طيب يتعلم تجارة العطور. وفي يوم وصلهم رجل غريب وقال: أنا أصلح الموازين وأعرف الصدق من لمسه. انخدع به بعض الناس وبدأ يطلب منهم دراهم بحجة المعايرة والتصليح. لكن أمينة بائعة الخبز لاحظت أن الرجل كل مرة يختفي بعدها درهم أو درهمين. قالت لسالم: لا تتهمه بلا دليل، خلنا نعمل له اختبارا بسيطا قدام الكل. ذهبوا للشيخ ناصر وجمع أهل السوق وقال: من يدعي الأمانة لا يخاف الاختبار. أعطى سالم الرجل كيسا من الدراهم وقال: وزنه مضبوط، عده لنا الآن. مد الرجل يده وارتبك، فسقط من تحت ثوبه كيس آخر مليان دراهم مسروقة. قال الشيخ ناصر: الحق يرجع لأهله، والخداع ما له عمر ولو طال. ومن يومها صار أهل السوق يزنون كلامهم قبل ميزانهم. إذا عجبتك الحكاية لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان توصلك قصص جديدة.